فرق مای قومی کرد زمان ناشکی و دانای تو به زمان ناشکی و دانای تو به زمان کس نبی کردن برن کس نبی کردن برن کرد جند بن جند به تاجبی آلا کردن جند به تاجبی آلا کردن هم خوردن رنگ کورو شورشی سردکن کنادیان مدارشان سردکن کنادیان مدارشان کس نبی کردن برن کس نبی کردن برن کرد جند بن جند به تاجبی آلا کردن جند به تاجبی آلا کردن هم خوردن مریوتی مثل فیل دیلیمان و پادیمان هر نشتمان دیلیمان و پادیمان کرد و کردستان کس نبی کردن برن کس نبی کردن برن کرد جند بن جند به تاجبی آلا کردن جند به تاجبی آلا کردن لاوی کرد را بوی سرفی و شیران بابقی نشیدکن تاجی جیهان بابقی نشیدکن تاجی جیهان کس نبی کردن برن کس نبی کردن برن کرد جند بن جند به تاجبی آلا کردن جند به تاجبی آلا کردن خوردنون هر حاضر و آمادنه جان فدان جان فدا هر جان فدا جان فدان جان فدا هر جان فدا أسعد الله مساءكم وأوقاتكم بكل خير مشاهدي فيف تي في الأكارم، وأهلا وسهلا بكم في هذه الحلقة الجديدة من برنامجكم حواراتنا، والتي سندرس فيها بشكل تفصيلي العلاقة الجدلية ما بين الدين والدولة وأشكالها العديدة، وخاصة العلمانية والفيدرالية وغيرها. حيث تعلمون يا أحبائي الأفاضل إن سوريا تعيش منذ انطلاقة ثورتها في آذار 2011 وسرعان ما تحولت إلى أزمة أو بالأصح لكارثة إنسانية ما زلنا ندفع فاتورتها العالية من التضحيات الجسام المختلفة، وأهمها الصراع بين العصابة البعثية الأسدية الحاكمة والمعارضات ذو الغالبية الإسلامية المهيمنة والمهينة لسوريا الدولة والشعب معا. فأصبحنا يوميا نشهد ولادة ميليشيات تكفيرية إرهابية تدعو لإقامة دولة إسلامية عربية عبر الاستعانة أو الخضوع لسياسة الدول الإقليمية والعالمية الكبرى، بحيث تحول بلدنا لمقاطعات وأوكار لمجموعات مغولة بالإجرام المنظم. ذلك باختصار كبير أصبح حال بلدنا سوريا، وسنناقشه مع ضيفينا العزيزين الدكتور محمد حبش، وهو رجل دين سوري معروف، يحمل الدكتوراه في العلوم الإسلامية وأحد رواد فكر التجديد الديني، متأثرا بعمه الشيخ أحمد كفتارو والشيخ جودة سعيد، ومؤسس مركز الدراسات الإسلامية بدمشق، وصدر له أكثر من 52 كتابا مطبوعا في قضايا التجديد الديني، ويشتهر بمقالاته وآرائه الجريئة في مختلف وسائل الإعلام العربية والعالمية. وهو الآن أستاذ الفقه الإسلامي بجامعة أبو ظبي في دولة الإمارات العربية المتحدة. أهلا وسهلا بك دكتور. يبدو الدكتور محمد لحد الآن ما دخل على الاستوديو، في هناك إشكالية أو خطأ تقني، نتمنى أن يدخل بسرعة. كما نرحب بالأستاذ مصطفى علي، وهو شخصية دينية واجتماعية كردية معروفة، وخاصة في مدينته كوباني، وحاصل على الإجازة من جامعة دمشق كلية الشريعة.
حيث تم تعيينه كموجه ومدرس في المعهد الشرعي بكوباني منذ عام 1996 ولغاية 2014، حيث انتقل لاجئا إلى هولير عاصمة إقليم كردستان العراق، ويدرس بمدارسها الثانوية الآن مادة التربية الإسلامية. أهلا وسهلا بك أستاذ مصطفى، نورتنا. أهلا وسهلا أستاذ. أستاذ مصطفى، طبعا الدكتور محمد حبش كان المفروض يكون معنا الآن، نتمنى أن يدخل بأقرب وقت. سؤالنا الأول حبذا يعني لو نعرف بداية رؤية الأديان عامة وخاصة الدين الإسلامي لنشوء الدول وسبل إداراتها وصفات ودين حكامها. تفضل. بسم الله الرحمن الرحيم، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أستاذي الصوت متقطع من عندك، بس إذا أنت تسمعني جيدا. أنا أسمعك جيدا. نعم، أشكرك أستاذي. نعم، هو سؤال، ممكن تكرري سؤال لأن سؤال ما كان واضح، أنا لم يصل لي سؤال. يا ريت بداية نعرف ما هو رؤية الأديان وخاصة الدين الإسلامي لنشوء الدول وسبل إداراتها وصفات ودين حكامها. الصوت واضح؟ صوت متقطع جدا، ولكن سؤال حسب ما فهمت أن الدولة كما هو العنوان، الدولة بين علمانية والإسلام، هذا هو سؤال. سؤال رؤية الأديان عامة والدين الإسلامي خاصة لنشوء الدول وإدارتها، إدارة الدولة يعني، وصفات ودين حكامها. نعم جميل. بداية هناك طبعا الدول الموجودة هي الدول العلمانية. أول شيء كي نفهم العلمانية يجب أن نفهم معنى المنطق الدولة. طبعا العلمانية هي وجدت بعد الثورة الفرنسية حينما حصل الطلاق ما بين الكنيسة والعلمانية. والعلمانية معناه العلمنة أو عالمية، وهنا معناها العام هو فصل الدولة والدين عن البعض. أستاذ مصطفى، سؤالنا رؤية الإسلام لتأسيس الدول، يعني ما مفهوم، ما تعريف الدولة وفق الأديان وخاصة الدين الإسلامي؟ حسب ما أسمعه تتكلم عن دولة. تماما. الدولة بمفهومها الديني العام والإسلامي خاصة. نعم، إذا فهمت السؤال جيدا، الشكل الدولة، نحن نعلم بأن الدولة لها دستور وله شكلها وله لغته وله ديانته، فالدستور يحدد للدولة شكله، هل دولة جمهورية أم دولة علمانية أم دولة ملكية إلى ما هنالك. لغة الدولة هل هي عربية أم كردية أم إلى ما هنالك. ديانته ديانة مسيحية أو إسلامية أو أي دين من ديانات أخرى. يبقى الإسلام هو مع الدولة الديمقراطية المدنية، والدولة الديمقراطية المدنية يختلف عن باقي الدول العلمانية. نحن نعلم بأن هناك دول علمانية موجودة،
وهناك علمانية يفرق من علمانية أخرى. هناك علمانية صلبة، وهناك علمانية الرخوة ما نسميه، وهناك من يسمون العلمانية المجزأة. فهذه علمانية الصلبة هي كانت موجودة في عصور الماضية في دول مثل أوروبا، وهذه معناها علمانية الصلبة أي ضد الأديان، حتى منعوا في ذلك الوقت الكنائس بمساجد، تدخلوا في حرية الفرد. أما علمانية الرخوة هي كذلك الآن موجودة في بعض الدول الأوروبية، هي لا يتدخل بحريات الفرد. وهذه علمانيات الذي نحن نقوله لا نستطيع أن نأتي أو نشتري هذه علمانيات ونطبقه في دولنا في الشرق الأوسط، لأن دولنا لها خصوصية خاص بمجتمعاتنا، مثل الشرق الأوسط كلها. هذه دول لا يستطيعون أن يطبقوا العلمانية، سواء كان رخوا أو كان مجزأ بأي طريقة كان. والسبب لأن هناك حالات خاصة موجودة في مجتمعاتنا لا نستطيع أن نطبق، نشتري الديمقراطية الموجودة مثلا في الغرب ونطبقه في دول الشرق الأوسط، أو إذا أخذنا الدول الشرق الأوسط مثلا الدول الموجودة هنا، الديمقراطية الموجودة هنا لا نستطيع أن نطبقه في دول الغرب. والسبب لأن المجتمع غير مهيأ لاستقبال مثل هذه الأفكار. مثلا في سوريا، في دول الشرق الأوسط، لا نستطيع أن نطبق الديمقراطية موجودة في الغرب مثل ما نقول العلمانية الموجود فيه. السبب لأن المجتمع لا يستطيع أن يطبق هذا الجسم الغريب بين أنفسهم. إذا طبقنا هذا في مجتمعاتنا لنرى بأن هناك تضارب في الأفكار يحصل، وهناك مشاكل كثيرة يحصل. فلهذا مجتمعنا يحتاج إلى ديمقراطية المدنية الذي يراعي فيه كل أعراف والعادات الموجودة عندنا، خاصة مثلا في المجتمع. أستاذ مصطفى، سؤالي نعم. هل تسمعني جيدا؟ سؤالي عم تسمعني جيدا؟ والله أول شيء الصوت أستاذي الصوت متقطع عندي، لا أسمح منه شيء. السؤال أتمنى من الكنترول يكتبوا كتابة كذا سؤال لك، يعني رؤية الإسلام أو تكوين الدولة وفق المفاهيم الدينية، وخاصة وفق الديانة الإسلامية، كيف يرى تكوين الدولة؟ يعني مفهوم الدولة أول شيء، خلينا نعرف ما هو الدولة وفق تعريف الدولة. إذا فهمت السؤال، ما بعرف، صوت متقطع، يعني ما هو تكوين أو طريقة تكوين الدولة في فكر الإسلامي، قصدك هذا أستاذي؟ تماما. نعم، طبعا قلنا يا أستاذي هناك نحن في الشرق الأوسط يختلف عن الغرب. كل مجتمع له طريقة تكوين الدولة. نحن نعلم بأن الدولة الدينية هذا انتهى أيامه، لأن الدولة الدينية له أركانها، وأركان الدولة الدينية أن يكون رئيس الدولة هو معصوم من الأخطاء، وهذا في عهد الرسول عليه الصلاة والسلام انتهى الدولة الدينية. هناك أقرب شيء لما يرضي المجتمع هو الدولة المدنية. كيف يكون الدولة المدنية؟ الدولة المدنية الذي لا يتدخل بمعتقدات أحد، يوافق كل شيء
عنده عقيدة موجودة أن يمارس عقيدته، يجوز أن يكون في هذه الدولة جميع الأديان وجميع الأفكار، فقط على الدولة أن ينظم أمور هذه الدولة. الدولة المدنية هي أقرب شيء لدولة الإسلامية، بل هي حقيقة هي نفسها الدولة الإسلامية. الدولة المدنية يحافظ حقوق الجميع، لا يفرق بين عقيدة مسيحية وإسلامية وعقائد الأخرى. كل واحد يعمل في مجال فكره بدون أن يتعرض به آخر، يعني بمعنى العام كل ما يتعلق بخالقه لا يتدخل أحد في شؤونهم. أما ما يتعلق بمجتمع، بما يتعلق بالعبد وقوانين، هناك من يحاسب بقوانينه. هناك مثلا واحد سرق، واحد عمل شيء ما، الدولة يحاسبه على هذا الشيء. فلهذا نحن نريد أن يكون هناك دولة المدنية يراعي حقوق الجميع ويعطي حقوق الجميع. أما من يدعي بالدولة الإسلامية ويجعل لنفسه مفتاحا لكي يقتل الناس بهذا الدين أو يشرد الناس بهذا الدين أو يأكل حقوق الناس بهذا الدين، طبعا هذا الدين نحن لا نريد. هذا الدين، الدين الذي يقتلني لا أريده، الذي يأخذ مالي لا أريد هذا الدين، الذي يعتدي على أعراض الناس لا أريد هذا الدين، الذي يأخذ ملكي وبيتي وأشجاري ويسكن فيه، أنا لا أريد هذا الدين. أنا أريد دين الذي فيه العدالة وفيه مساواة وفيه تسامح وفيه يرجع لي كرامتي ويرجع لي حقوقي ويرجع لي وأن أعيش على أرضي وبمعتقداتي كما أريد. فهذا الذي يريد أقرب شيء إلى الدولة الإسلامية هو الدولة المدنية. أستاذ مصطفى، إذن معنى كلامك أنه الآن في هذا الزمن، في هذا العصر، هناك استحالة يعني لقيام دولة دينية، هناك استحالة لقيام دولة دينية. نعم أستاذي، دولة دينية طبعا كما ذكرت لك يوفر فيه شرطان. الشرط الأول أن يكون رئيس الدولة أو مسؤول الدولة يكون معصوما. الشرط الثاني أن يكون متواصلا مع الرب، يعني في صلة مباشر مع ربه، وطبعا هذا لا يتوفر الآن. هذا كان في عهد رسول عليه الصلاة والسلام وانتهى. ولكن هناك الدولة المدنية الذي يحافظ على حقوق الجميع ولا يقبل ظلم من الأحد، يجعل الإنسان حرا في معتقداته، يستطيع أن يفعل ما يريد ما يتعلق بربه. لا أحد يحاسبني على أني أذهب إلى المسجد أو أذهب إلى الكنيسة أو أصلي أو أصوم أو لا أصلي لا أصوم. هذا ما يتعلق بيني وبين ربي، لا أحد يجبرني فيه. أما ما يتعلق بحقوق العباد فيبقى هناك الدولة يسن القوانين، يحاسب كل الأفراد بمقياس واحد. ليس هناك درجة أولى، ليس هناك درجة ثانية، ليس هناك أنت كردي أو عربي، ليس هناك أنت مسيحي أو مسلم. فيحاسبك بقانون قد سن من قبل المجتمع هذا القانون. فهذا الدولة الأقرب إلى الصواب بالنسبة لنا. نحن نعلم هناك من ينادي بالدولة العلمانية مثلا. طبعا هذا قبل الانتقال إلى الدولة المدنية والعلمانية. إذن خلينا نخلص من هالجزئية أو من هالحيثية بالمسألة، أنه هناك استحالة لقيام الدولة الدينية، ولكن التنظيمات التكفيرية الإرهابية كالقاعدة وداعش وجبهة النصرة وغيرها تدعو إلى قيام دول إسلامية.
ما يعني هل فعلا هذه الدول أو هذه الأفكار أو العقائد لدى المنظمات التكفيرية تمثل الإسلام؟ طبعا أستاذي، كل من يدعي بدولة إسلامية أو دولة، نحن قلنا يستحال أن يكون دولة دينية، هو أن نقول أن دولة إسلامية. طبعا هؤلاء لا يريدون الدولة الإسلامية، يريدون دولة يجعلون الإسلام خدمة لهم. فنحن مثلا الكرد نحن أكثر الناس تأذينا من هذا الاسم، الدولة الإسلامية السياسية الذي جعل الدين خدمة لهم. فنحن نعلم منذ التاريخ إلى يومنا هذا هؤلاء ضربونا وشتمونا وطردونا من بيوتنا وقطعوا أشجارنا وأخذوا بيوتنا بسبب أننا كفار أو إلى ما هنالك. نحن نعلم ما حصل في سوريا أو ما يحصل في بعض الدول الأخرى هي باسم الدين، ولكن هؤلاء بعيدين كل البعد عن الدين. نحن لا نريد هذا الدين الذي يقتلني، نريد الدين فيه عدالة والمساواة، فيه سلام. هذا الذي يريد الإسلام. الإسلام أعطى لكل شخص حقه، ولكن هؤلاء وأغلب دول الشرق الأوسط جعلوا الإسلام لخدمتهم، وهذا طبعا الإسلام بريء من هؤلاء الأشخاص من يجعلون الدين الإسلامي لخدمتهم. نحن نريد أن يكون هناك مساواة في تطبيق القوانين بين مجتمعاتنا. فهناك نحن نعلم أهداف هؤلاء. يعني مثلا واحد يسألني أستاذ إذا كان هناك شخص ينادي بالدولة الإسلامية، أنا لا أطلب أن يكون هناك شخص متدين يستلم السلطة أو يتحكم بالناس، بشرط أن يكون عنده الشروط، هي أن يكون عنده العدالة، عنده مساواة، عنده معاداة الظلم والاستبداد موجود عنده. أما هذا الذي يريد أن يستلم السلطة كذلك يقتلني، يأخذ حق، يصلبني من حقي، من ثقافتي، من لغتي، من عقيدتي، فطبعا هذا مرفوض رفضا قطعا. هناك من ينادون مثل داعش وأمثال داعش كثيرة جدا. ماذا حصل في عفرين؟ ماذا حصل في تل أبيض؟ هؤلاء لا يفهمون شيء من الدين وهم بعيدين كل البعد عن الدين. فهؤلاء من ينادون باسم الدين، هؤلاء الدين بريء منهم. ونحن نعلم هناك الدولة الإسلامية أو الدولة المدنية حينما يكون هناك السلام والأمان للجميع. بس هناك ضغط ما بين مفهوم الدولة الدينية والدولة المدنية وحتى العلمانية. يعني المدنية فيها غموض أكثر، العلمانية على فكرة ليست ضد، يعني كما يقول الأستاذ هنا موسى ليست العلمانية ليست ضد الدين، يعني إنما ليست فقط فصل الدين عن الدولة، وإنما تكون هناك يعني الدولة العلمانية هي ليست ضد الدين، ولكن لا تعتمد على الدين في تطورها وتفسيرها للظواهر بل على العلم. يعني هناك من، يعني باختصار هناك من يفهم، وكثير من الشيوخ كانوا يقولون لي بنقاشات وأحاديث عديدة أنه بيفهمون العلمانية هو الإلحاد، هو التكفير. العلمانية ليست ضد الدين، العلمانية ممكن أن نأخذ قسم من بعض الشرائع الدينية يعني حتى في الدولة العلمانية، ولكن مفهوم الدولة المدنية فيها ضغط، فيها غموض. يعني يا ريت لو تشرحها بشكل مفصل. لا، الدولة العلمانية نحن نعلم أستاذي مصطلح العلماني من أين أتى. وجد بعد الثورة الفرنسية باستقلال الأمريكية.
العلمانية يعني بمعنى العلمنة أو عالمية، يعني هو فصل الدين عن الدولة. وسبب وجود علمانية هي كان خلاف بين الكنيسة وعلمانية، يعني صار طلاق بين الكنيسة والعلمانية، وجد هذا. قلنا هناك علمانية رخوة موجودة وهناك علمانية صلبة موجودة. علمانية صلبة حينما كان في بعض الدول الأوروبية موجودة كان يتدخل بحرية الناس، منهم منع المساجد والكنائس، حتى هناك دول أوروبية يدعوا الديمقراطية هناك منعوا الحجاب حتى لا الدخول إلى مؤسسات الحكومية بمجرد غطاء الشعر. فهؤلاء علمانية، هي علمانية ضد، هي علمانية ضد الديمقراطية حتى حينما يتدخل بشؤون الناس. أما علمانية الرخوة هي يسمح لفرد أن يعمل كما يريد، ولكن يطبق عليهم قوانين خاصة بدولتهم وبمجتمعهم. هذه دولة، هذه علمانية لا نستطيع أن نأتي ونطبق عندنا، لأنها جسم غريب في مجتمعاتنا. حينما نأتي بدولة أو النظام العلماني، حينما نأتي بالنظام العلماني ونطبقه في لا نرى بأنها جسم غريب في مجتمعنا. يعني المجتمع في أحوال في أحوال مدنية هناك يصير مشاكل بين المجتمعات. كيف يكون تطبيق هذه الشيء؟ سنعود إليك أستاذ مصطفى، سنعود إليك. أهلا وسهلا دكتور محمد حبش، نورتنا. الصوت ينقطع أستاذي. أنا الآن مع الدكتور محمد حبش. أهلا وسهلا دكتور. السلام عليكم ورحمة الله. عليكم السلام دكتور، نورتنا دكتور. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته سيد دكتور. أهلا وعليكم السلام. كان سؤالنا الأول طبعا قرينا لمحة عن الدكتور محمد حبش الغني عن التعريف، ليس فقط سوريا وإنما عربيا وإسلاميا، دكتور وأستاذ معروف بأخلاقه قبل دينه. يعني الله يسلمك، بارك الله فيكم. دكتور، كان سؤالي لو نعرف بداية رؤية الأديان عامة وخاصة الدين الإسلامي لنشوء الدول وسبل إدارتها وصفات ودين حكامها، فيا ريت ناخذها بشكل تفصيلي. جزاكم الله خيرا. أولا أنا بشكركم وبشكر كل الإخوة المشاركين واللي عم يتابعونا في هذه القناة الكريمة، وهي فرصة يطل فيها الإنسان على الذين يحبهم ونقدم مساهمتنا أيضا في الموضوع المطروح. الحقيقة الكلام عن دولة إسلامية أو عن صيغة إسلامية للدولة هو في يعني نوع من التجوز، يعني لأنه بالأصل لا يوجد مشروع سياسي نزل به الوحي، يعني لا يوجد في الوحي القرآني ولا في وحي السنة مثلا يا أيها الذين آمنوا انتخبوا مجلس برلمان من 80 عضوا لعلكم تعقلون، أو لا يوجد هذه النصوص. النصوص الإسلامية فقط هي نصوص أخلاقية وتربوية وقيمية، وأمرهم شورى بينهم. هذه هي باختصار كل أنماط الدولة في الإسلام مختصرة بكلمة وأمرهم شورى بينهم. يعني اصنعوا دولة بدون استبداد، بدون ظلم، بدون قهر، ليكن القرار جماعيا، ليكن القرار يتخذ بشورى من الناس. أما كيف ومتى وما هو حجم ذلك هذا يقرره المجتمع ولا يقرره الوحي. يعني الوحي لم يتدخل في أمر الأمة حتى يوم وفاة الرسول. بحثنا عن خليفة بعد الرسول، لم يكن هناك وحي يحدد لنا من الخليفة، وفعلا وجد الناس أنفسهم لا يملكون أي نص من الوحي لاختيار رئيس بعد الرسول عليه الصلاة والسلام. الأمر كيف تم حله؟ بالاجتهاد، بالنظر، بالشورى، بالحوار. قال لي أحدهم يعني كيف تصدق هذا؟ قال لي يجب أن يكون هناك نص. لو كان عندك دجاج أو غنم وبدك تتركهم وتسافر بتوكل أحد فيهم، كيف يعني تريد أن أصدق أن رسول الله ترك الدنيا وما وكل بهذه الأمة أحد؟ قلت له يا صديقي
إن الرسول لم يربي غنما ولا دجاجا ولا بقر ولا ماعز، هو ربى إنسان. الإنسان لا معنى له إذا لم يكن يملك إرادته ويملك قراره ويملك حقه في الشورى. لذلك الصحابة بعد الرسول صلى الله عليه وسلم أدركوا من اليوم الأول أنه خلاص الدنيا أنتم بدكم تديروها، أنتم أعلم بأمور دنياكم. حتى نص على الخليفة ما عندنا، ما في نظام حكم. أنت بتشوف أبو بكر الصديق ولي الخلافة بطريقة، عمر بطريقة ثانية، عثمان بطريقة ثالثة، علي بطريقة رابعة، معاوية بطريقة خامسة، يزيد بطريقة سادسة. لا يوجد نص من الوحي يحكم خياراتنا في السياسة، هذا شأن يقرره المجتمع. الوحي فقط يقول لك وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل. الوحي فقط يقول لك وأمرهم شورى بينهم. الوحي بس يقول لك إني حرمت الظلم على نفسي وجعلته بينكم محرما فلا تظالموا. لذلك هؤلاء الذين يريدون أن يقيدوا حركة الناس وتفاعل الناس ونشاطهم السياسي وتوجهاتهم السياسية كلها بنصوص، لا تطلب طلبا إلا بنص، ولا تتنازل عن شيء إلا بنص، ولا تنشئ مجلسا إلا بنص، ولا توقف مجلسا إلا بنص، ولا تفتح الحدود إلا بنص. هؤلاء لا يفهمون طبيعة الإسلام. كان هذا هو العقل الديني قبل رسول الله. مثلا بني إسرائيل لما كان أمرهم الله أن يذبحوا بقرة، راحوا يقولوا ما طولها، ما عرضها، ما عمرها، ما يومها. خلاص يعني تصور أن حضارة تقوم بهذا اللون من الاتكالية على السماء، ما في إرادة، ما في عزيمة، ما في وعي، فقط نريد في كل شيء أن نسأل النبي قل لنا ما لون البقرة، قل لنا ما طول البقرة، قل لنا ما عمر البقرة، فذبحوها وما كادوا يفعلون. هذا مثال ضربه القرآن للأمة العاجزة، الأمة البليدة، الأمة الغبية التي لا تستطيع أن تصنع مستقبلها ولا تصنع حاضرها. لذلك عندما نناقش موضوع نظام الحكم في الإسلام، أنا كتبت كتابا مقرر في الجامعة عندنا في جامعة أبو ظبي، كتاب نظام الحكم في الإسلام. قلت فيه إن نظام الحكم في الإسلام قائم على نظرية سميتها الصفر الحضاري. ما هو الصفر الحضاري؟ إذا أردنا أن ننشئ دولتنا يجب أن نقوم بإجراء الدراسات المعيارية على الأمم الناجحة في العالم، نروح مندور أنجح أمة في العالم حققت حقوق إنسان وجابت ديمقراطية وجابت سعادة للناس وجابت عدالة وجابت تكافل، نعتبر هذه الدولة هي الصفر الحضاري الذي نبدأ منه. عندنا قيم في الإسلام نضيفه إلى هذه الحالة، إلى هذه الدولة. لذلك لا تبدأ الدولة في الإسلام من نموذج ماضوي، نموذج عباسي ولا سلجوقي ولا بويهي ولا أموي. تبدأ الدولة في الإسلام من القرن 21، من الأمم الناجحة التي حققت التكافل وحققت المساواة وحققت الديمقراطية. هذه الأمم هي صفرنا الحضاري ومنها نبدأ. لهذا المعنى أنا شخصيا أعتقد أن المطلوب في بناء الدولة هو إرادة الناس وليس نص الوحي. الوحي أعطانا القيم العليا، ولكن إرادة الناس هي التي تصنع القرارات الصحيحة في بناء الدولة. وهذا موقف رائع منك دكتور. أنا من المواقف الرائعة أو من قراءاتي لبعض آرائك الجميلة جدا تقول لو سألتني ما حكم الديمقراطية والعلمانية والاشتراكية والرأسمالية والشيوعية والليبرالية، فمن التعسف والتكلف أن أجد الجواب في القرآن الكريم، وهي نظم سياسية ولدت في القرون الأخيرة، وإنما السبيل لمعرفة حكمها هو النضال المعرفي والكفاح الوطني والتعاون مع الشرفاء والنبلاء للوصول إلى ما ينفع الناس ويمكث في الأرض. هذا الجواب طبعا رائع جدا، ولكن دكتور ما نشهده على الأرض الآن وللأسف من غالبية المسلمين وشيوخهم يسير في منحى آخر،
مما خلق مبدأ أو نظرية إسلاموفوبيا. هل توافقني ذلك؟ الإسلاموفوبيا هي حصاد طبيعي لسلوك كثير من أبناء هذه الأمة الإسلامية، الحركات الإسلامية، عندما قدمت خطابا متطرفا، خطابا متعاليا، خطابا تكفيريا للعالم، لا تنتظر من العالم إلا هذه الردود الأفعال. طبعا أنا لا أجهل أن هناك أحزاب عنصرية وهناك أحزاب متطرفة في الغرب، ولكنها عادة تكون في يعني في المراتب الدنيا في الحضور الديمقراطي، وليست لديها فرص للوصول إلى الحكم. يعني أذكر أنا من 20 سنة مرة أو مرتين وصلت الأحزاب النازية، مرة وصلت إلى النمسا ومرة وصلت بلجيكا، لكن أشهر قليلة ثم تخلى عنها الناس. يعني الإسلاموفوبيا هي نتيجة طبيعية للخطاب الغلط، للثقافة اللي نحن عم نصدرها إلى العالم ونقدم فيها أن العالم مجموعة كفار، وأن علينا أن نخرجهم من الضلال إلى النور ومن الكفر إلى الإيمان. هذه القراءة خاطئة. هذه القراءة كانت مناسبة قبل 14 قرن، هي اليوم غير مناسبة. أمامك عالم منفتح لديه حضارات وثقافات، بعضها نحتاجه وبعضها يحتاجنا، بعضها نبيل وسليم وبعضها خاطئ. نختار لأنفسنا عبر أهل العقل والحكمة والمعرفة والخبرة والبنشمارك، كل هذه الوسائل نستخدمها للوصول إلى ما يناسبنا. الإسلاموفوبيا عندما يعني مثلا عندما نطبع المصحف الشريف، طبعوه إخواننا يعني في مجمع الملك فهد للقرآن الكريم ونشروه في العالم 300 مليون نسخة، ومن الصفحة الأولى أول صفحة يعني أحاديث الرسول الموجودة في الكتب أكثر من يمكن 100,000 حديث مع المكرر أو بدون المكرر موجودين في كتب السنن. اختاروا منها حديث واحد: والذي نفسي بيده لا يسمع بي أحد من هذه الأمة يهودي ولا نصراني إلا ثم لم يؤمن بي إلا دخل النار. هل هذا الحديث هو الحديث المناسب أنت تجيبه وتحطه في صدر القرآن؟ طب خلي القرآن لحاله، بلاش هذا الحديث. طب جيب من الأحاديث: لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه، الخلق كلهم عيال الله. عندك مليون خطاب تدخل فيه إلى عقل الإنسان الغربي، ما لقيت تدخل إلى عقله إلا بهذا الحديث المطبوع. طبعا أنا شخصيا قدمت اعتراض واستجابوا لي وحذف هذا الحديث، أصلا وليس من القرآن. كيف عم تحطه أنت مقدمة للقرآن؟ حط كلمة عامة: الخلق كلهم عيال الله، الإسلام دين الرحمة، ما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. بسورة الفاتحة لما عم يقرأنا سورة الفاتحة وكلها سورة رحمة وكلها سورة أمل وسورة حنان، بيضيف على المصحف تفسير عند كلمة غير المغضوب عليهم بيكتب اليهود، غير الضالين بيكتب النصارى. وانت عم تقول له انه هي السورة بنقرأها نحن كل يوم في صلاتنا الصبح والمساء والظهر. طيب هذا شو بده يكون شعوره اللي عم يتلقى هذه النسخ من المصاحف في أمريكا وفي أوروبا وفي البرازيل وفي كندا وفي أستراليا؟ أول صفحة عم تقول له أنتم المغضوب عليكم وأنتم الضالين، ونحن جايين ننقذكم من هذا الغضب والضلال. ما النتيجة التي تتوقعها من هذه الأمم عندما تسمع هذا الخطاب المتعالي الذي لا يؤمن بالآخر ولا يرضى بالآخر؟ نحن أمام مشكلة، حقيقة مشكلة مش سهلة موجودة في تراثنا، وعلينا أن نقوم بتصحيح هذا التراث وتصويبه. يعني عندما أدرس أولادي مثلا حديث موجود ومشهور قوي السند يا سيدي، يقول: إن الله يقول لآدم يوم القيامة أخرج بعث النار. فيقول: وما بعث النار؟ بقول له: من كل 1999 إلى جهنم. طيب هل يعقل أن ثقافة كهذه تريد أن تعيش في العالم بين كلها وأنت شايفهم كلهم حطب لجهنم؟ هذه ثقافة كراهية. قد تقول لي الحديث قوي سنده صحيح، مهما كان سنده صحيح ليس أصح من كتاب الله. الحديث الشاذ عندنا مصطلح في السنة النبوية، شيء اسمه الحديث الشاذ.
الحديث الشاذ هو حديث قوي الإسناد ولكن يخالف ما هو أقوى منه، واللي أقوى منه كلام الله: من يعمل مثقال ذرة خيرا يره، إن الله لا يظلم مثقال ذرة. أنت بتقول لي إنه بده ياخذ من كل 1999 يحطهم في جهنم؟ والله ما بعرف نحن الشعوب العالم الثالث قديش بنحب رقم 99% و999.9، دائما متعودين يبدو على هالأرقام. يا رجل طول بالك شوي، هذا خلق الله. إذا كان أنت عندك مكنة وتصنع كل 100 قطعة بتخرب لك 10، بتقول هذه مكنة مجنونة، هذه في هناك حديث آخر: تنقسم أمتي إلى 73 ملة، 72 في النار وواحدة في الجنة. ما بعرف كمان هذا نص آخر أيضا، هذا نص أيضا شاذ، وحكم عليه علماء الحديث لأنه شاذ. طبعا هم حكموا عليه بأنه شاذ لمشكلة في سنده، لكن أنا ما بنظر لسنده، المتن نفسه متن الحديث غير منطقي، غير معقول. إيش هذه النظرة من الكراهية أن تعتقد أن الأمم كلها في النار؟ وحتى الأمة الإسلامية نفسها اللي أنت عم تقول هي الأمة الناجية، كمان في 72 فرقة منها في النار وتنجو فرقة واحدة. هذه اسمها ثقافة الكراهية، ولما أنت تنشرها في المجتمع لا تنتظر من المجتمعات الأخرى أن تحبك. المجتمعات الأخرى طبعا ستكرهك، طبعا ستستيقظ الإسلاموفوبيا وستجد لها وسائل وأدوات. أنا لا أبرئ يعني المجتمعات الغربية، مش عم قول كلهم يعني هم جمعية خيرية ونحن اللي مش كويسين، لا لا لا، موجود في الغرب من يشوه الإسلام عمدا، لكن موجود أيضا أخطائنا الجاهزة اللي بتقدم الفيول الكافي لكل ثقافة الإسلاموفوبيا في الغرب. دكتور، إذا يعني كلامك يوحي أنه أو يؤكد أنه الفكر أو الديانات كلها وخاصة الإسلامية بحاجة إلى تجديد فكري. يعني إذا لم تجدد فكريا وفق تلاؤمها، مدى تلاؤمها بالعصر، بالظروف والزمن الراهن، ستكون لها معاني وتفسيرات أخرى. بكل تأكيد. يعني أضرب لك مثال في الحياة الغربية بمثلا النشاط اللي قام فيه فولتير. عندما تقرأ فولتير بالذات، خلينا نقرأ كتابه قول في التسامح، كما ترجمه هنريت عبودي ترجمته. قول في التسامح بيشرح فيه المشكلة اللي هو كان يشوفها أكبر مشاكل الدين المسيحي في أوروبا في القرن ال18. كان يرى أكبر مشكلة هي مشكلة الكراهية، وكان يقول لهم لك يا أخي أنتوا شلون بدكم تقدموا لهالجيل القادم ثقافة الكراهية وأنتوا عم تبرروا الحروب الصليبية، عم تبرروا أنه يقتل، نرسل جيوش مقدسة لتقتل الوثنيين أو لتقتل المسلمين أو لتقتل اليهود. أنتوا عم تبرروا هذه الحروب بالدين، كيف بدكم الناس تتقبل الدين؟ تكلم فولتير عن احتكار الخلاص. قال له لا، يعني هو لما تكلم في، طبعا هو عم يتكلم عن ظروفه، لأن أوروبا كانت تعيش ظروفنا الحالية تماما قبل 3 قرون، نفس الظروف اللي نحن عايشين فيها. بيقول له أنت سترسل سفراءك إلى ملك السويد وملك فنلندا وملك النرويج، هل سيقول سفيرك لملك النرويج، لأنه النرويج والسويد وفنلندا كانوا أستاذ مصطفى مرة أخرى. طبعا أستاذ مصطفى طبعا هو كمان خريج شريعة بجامعة دمشق وأستاذ بمعهد الشريعة في كوباني. ما شاء الله. أهلا وسهلا بك أستاذ مصطفى مرة أخرى. دكتور أستاذ سليمان، آسف، شبكة عندي كان ضعيف، أنا غيرت المكان وبين ما رحت وغيرت وكذا، فأنا أهدي سلامي لأستاذي الكريم دكتور محمد حبش. دكتور بس سنعود إليك أستاذ مصطفى، بس كان في سؤالي لسه ما خلص. دكتور، من أروع ما قرأته لك، كل ما قرأته لك رائع، ولكن الأروع كان كتابك النبي الديمقراطي. يعني فيه فعلا جمل أو قيم جديدة
دينية، لو يطبق جزء بسيط منها لكان الإسلام بألف خير، وما كنا أمام إسلاموفوبيا. دكتور، كيف كان الرسول، كيف ترى الرسول كان ديمقراطيا؟ يعني رغم أنه في هناك الشيوخ الكلاسيكيين عندنا خلقوا رعب وهاجس رعب ما بين الديمقراطية والدين. نعم. أولا خليني أنا كمان أرحب بأخي وزميلي العزيز الأستاذ مصطفى، بارك الله في حياته، وأكيد حنسمع منه ونستفيد الآن إن شاء الله. بس خليني أكمل الفكرة اللي كان عم يحكيها فولتير. كان يقول لهم لما بدكم تبعتوا السفراء، هل سيقولون لملك السويد إن جلالتكم ستدخلون جهنم وستكونون في السعير يعني ستصلون في جهنم إلى الأبد؟ هل ستواجهون الأمم بهذه الثقافة؟ هذه ثقافة كراهية يجب أن تتجنبوها. برجع لسؤالك الكريم حول يعني النبي الديمقراطي. أنجزت كتابي النبي الديمقراطي، والآن أعد كتابي الفقه الديمقراطي أيضا، لأننا نؤمن طبعا الديمقراطية للأسف ليست كما يتصورها الناس أنه هي منتج أمريكي حتى نقاطعه، ولا منتج بريطاني. ليس الناس دكتور ليس الناس غالبية شيوخنا الكلاسيكيين للأسف يعني. نعم، الديمقراطية هي كفاح الإنسان. الكلمة الموازية للديمقراطية في العربية هي العدالة الاجتماعية أو العدالة السياسية. هذا العنوان هو من مقاصد الإسلام الرئيسية. اليوم صار اسمه الديمقراطية لأنه اسم عالمي شائع، ونجح في أن يقدم قيم اتفاقية بين شعوب الأرض. لكن نحن ما بنشوف الديمقراطية بس هي نشاط توماس جيفرسون وإبراهام لينكولن وجورج واشنطن وجان جاك روسو وفولتير. احنا شركاء في صناعتها. احنا عندنا عمر بن الخطاب، عندنا عمر بن عبد العزيز، عندنا رجال في الديمقراطية أيضا قدموا نماذج للعالم وللتاريخ، ونحن شركاء في هذا المنجز الإنساني العظيم الذي أعلن في عام 1948 إعلان حقوق الإنسان. نحن شركاء، قرآننا شريك في هذا الإنجاز العظيم الذي حقق إخاء الإنسان بالإنسان. الديمقراطية هنا السؤال دكتور، أنت ذكرت عمر بن الخطاب، وهناك مؤرخين كثيرين يقولون أرسل واليه إلى العراق حاليا يعني، وارتكب مجازر بحق الإزديين والزردشتيين بشكل عام تحديدا يعني. أسلم تسلم جاء من في عهد عمر يعني، من عهد حكام عمر. ما تعليقك على ذلك؟ في الحقيقة يعني اليوم كنت أقرأ كلمة للإمام الشافعي، وقد سأله شخص عن النبي نوح، فقال له: أين أنت من نوح؟ ليت ما بيننا وبين رسول الله يصح حتى نسأل عن نوح. كان بينه وبين الرسول 100 سنة فقط. قال له: ليش نحن متأكدين بهذا التاريخ بيننا وبين الرسول لحتى خبرك عن نوح؟ أنا بين هون وبين الرسول ضايعين، نحن ما عندنا شيء نثق فيه. الآن نحن بعد 1400 سنة، فالروايات متناقضة ومتضاربة. لكن عمر بن الخطاب الرجل الذي قال: متى استعبدتم الناس وقد ولدتهم أمهاتهم أحرارا، يستحيل أن يظهر منه ما يناقض ذلك. زي الرسول نفسه، الرسول عليه الصلاة والسلام هو رجل التحرير الأول، هو الرجل رسالته كانت هي تحرير العبيد، هي رسالته. ومن الأيام الأولى خديجة وأبو طالب وأبو بكر كل شيء معهم فلوس اشتروا فيه العبيد وأعتقوها. ومع ذلك أنت تجد في روايات السيرة أن الرسول كان ينقي السبية ويأخذ هدول السبايا لعنده، وكان يحب أنه يوزع سبايا على أصحابه. كيف يستقيم هذا وهذا؟ في قصة منهم كذب. ما معقول أنه النبي الذي جعل رسالته تحرير العبيد هو داير على كيفه وعم ينقي السبية اللي بده إياها ويأخذها ويهديها ويعطيها. لذلك يجب أن يكون إحدى الروايتين كاذب، ونحن نميل إلى أن الطهر والاستقامة هي صفة النبي صلى الله عليه وسلم، وما ألحق به من يعني استرقاق الناس هو كذب مفترى. ونفس الشيء في عمر بن الخطاب. يعني نحن نسمع منه أنه يقول: متى استعبدتم الناس وقد ولدتهم أمهاتهم أحرارا، ثم نسمع أنه جاب بنات كسرى
وصار يوزعهم على الصحابة وقال له هي لابن أبو بكر وهي لابن عثمان وهي لابن علي وهي لابني. القصة كلها كاذبة وليس لها أي سند في كتب الرواية المعتمدة على الأقل عند أهل السنة. لا يوجد أي سند لهذه الخرافة اللي بيقولوا أنه جابوا بنات كسرى، يعني يقصدون ببنات كسرى بنات الأمة الزردشتية والأمة التي كانت فيها الثقافة الإزيدية، أنه جابوهم وصاروا يوزعوهم سبايا. هذه القصة من وضع التاريخ الكاذب وليس لها. وأنا الآن على الهواء واللي بيستطيع يطالع لي إياها في أي كتاب، ما عم قول في كتاب يعني في البخاري ولا في مسلم، لا لا لا، في أي كتاب من كتب التراث الإسلامي المعتمدة عند أهل السنة لن تجد لها ذكرا. هذا مما ألف فيما بعد، لأنه الحقيقة الرسول نفسه قضى على الرق وقضى على السبي ومات، ولا يوجد في جزيرة العرب عبد ولا سبية. هذا لدي أنا كله مكتوب حتى في كتاب النبي الديمقراطي، كفاح الرسول في الخلاص من الرق. وهذا تم أيضا في عهد أبو بكر وفي عهد عمر وفي عهد عثمان وفي عهد علي. الخلافة الراشدة امتداد للنبوة. لكن فيما بعد عندما عاد الناس إلى الاسترقاق وإلى السبايا وإلى الغزو، عادوا بدهم يعني يمارسوا هذه الفواحش، لكن بدهم يخلصوا من الاسم، صاروا يألفوا الأحاديث وينسبوها إلى الرسول وإلى عمر وإلى غيرهم، إنه إحنا ما لنا عم نساوي شيء غلط، الرسول هيك كان يساوي وعمر كان يساوي. طب أنا بمين بدي صدق؟ أنا رسالة النبي عليه الصلاة والسلام من بدايتها كانت رسالة تحرير العبيد. مات رسول الله وليس في الجزيرة العربية عبد، إنما في مولى. المولى هو إيش؟ يعني بلال بن رباح كان عبد صار مولى. العبد عبد معروف قن، أما المولى هو إنسان حر. تحرر بلال لكنه مولى لأبي بكر، في حق واحد بضل لمن أعتقه، وهو حق وراثته إن لم يكن له وارث. وهذا الشيء يعني كان طبيعي جدا في حياتهم. الرسول صلى الله عليه وسلم يعني إذا بدك تشوف شخصيته الحقيقية في موضوع رفضه لكل جريمة السبي، أنا لا أسميها إلا جريمة السبي، واللي ما عجبه أنا هذه قناعتي وعندي عليها 1000 دليل، هذه جريمة. الرسول في آخر أيامه في آخر معركة، في معركة حنين، عندما جاءت ثقيف كلها، نزلت ثقيف كلها برجال وأطفال ونساء، 40,000 واحد نزلوا بدهم يحتلوا مكة. خرج الرسول عليه الصلاة والسلام ليقاومهم، كانت النتيجة أن انتصر الرسول، فهرب الرجال كلهم وتركوا النساء. جايبين النساء كلهم نزلين 6500 امرأة سبية. الرسول شعر نفسه، يعني هؤلاء المقاتلين حتى اللي كانوا مع الرسول شافوا أنه أكبر غنيمة، عنا 6500 امرأة كلها حنوزعها كما نحب سبايا. ولكن الرسول كان عنده هذا أكبر قلق وتحدي، كيف أنا بدي خلي هؤلاء النسوة يرجعوا لكرامتهم؟ أولا أحاط بهم ومنع أي إنسان يدخل إليهم. الأعراب صاروا يجادلوا الرسول إنه ما توزع السبايا، لكن شو بدك تاخذهم؟ هذه السبايا إلنا، نحن قاتلنا معك، حطينا روحنا على كفنا، بدنا السبايا. الرسول ظل 40 يوم يبحث عن رجالهم ويطاردهم في أوطاس وفي ثقيف، حتى استطاع أنه يأتي بوفد منهم وقال لهم لك ويلكم، ما فيكم عقل؟ ما فيكم تأخذوا نساءكم؟ قالوا له يعني ما أنت سبيتهم، هل يعقل هدول أسرى؟ معقول ترجع لنا إياهم؟ قال لهم طبعا بدي أرجعهم، نحن يعني رسالتنا وديننا هو تحرير العبيد وليس استرقاقهم. بعدين قال لهم الرسول، قال لهم يعني أنا عندي ظرف صعب، أنا عندي 10,000 واحد مقاتلين، وفي منهم أسلموا مبارح، وفي منهم لساته مؤمن بالسبي وبدهم هالبنات، لذلك ساعدوني حرر لكم إياهم. ما بدي خلي، يعني أنا على وشك يصير تمرد عسكري في الجيش الإسلامي، لأن الأعراب أيضا قبائل وقوية وكلهم بدهم السبي، والرسول لا يريد أن يسجل في تاريخه أنه سبى امرأة. لذلك النبي عليه الصلاة والسلام جمعهم، قال لهم الآن بتوقفوا أمام الناس وبتطلبوا العفو وأنا سأتصرف. عندما طلبوا أمام الناس أنه نحن نريد من الرسول أن يمن علينا بنسائنا، قال رسول الله، قال أيها الناس إنكم تعلمون أن هؤلاء وقعوا سبايا أسرى عندنا، أما ما كان لي ولبني هاشم فهو رد عليه. يعني أنا أمون على نفسي وعلى
قبيلتي قبيلة بني هاشم. قام أبو بكر قال ما كان لي ولبني تيم فهو لله ورسوله. قام عمر، قامت الأوس، قامت الخزرج، قامت قبيلة تميم الأقرع بن حابس قال لا، ما كان لنا من السبايا فهو لنا، ما بنتخلى عنه. وقام عيينة بن حصن الفزاري وقال الشيء نفسه، وقام سليم بن مرداس وقال الشيء نفسه، إلا أن بني سليم لم يؤيدوها. الرسول عمل يعني كل هذه الخطة حتى لا تسبى امرأة، واستطاع أنه يحررهم كلهم إلا هدول اللي متمسكوا فيهم تميم وفزار. جلس مع عيينة بن حصن والأقرع بن حابس سائر الليل يقنعهم أنه لا يمكن أعطيكم سبيل، لا يمكن أسمح لامرأة أن تسبى، خذوا ما شئتم من المال. أعطى كل واحد منهم 100 رأس من الإبل، واحد أعطاه وادي من الإبل، قال لهم بشرط أن كل النساء هي ترجع إلى أهلها، ولا يمكن أن تسبى امرأة في الإسلام. هذا هو رسول الله، وهذه الرواية موجودة في كل كتب السير. لكن نحن للأسف لما هم بدهم يبرروا جرائمهم بينسوا كل هذا التاريخ اللي من أول يوم في الإسلام إلى آخر يوم في الإسلام هو كفاح ضد السبي، وكفاح ضد الاسترقاق، وضد العبودية، وكفاح من أجل الحرية. وينقلون روايات هم وضعوها وهم افتروها وهم كذبوها من أجل أن يشوهوا تاريخ نبي شيوخ الإسلام. التكفيرين، غالبية المصادر أولئك الشيوخ التكفيرين. دكتور سنعود إلى الأستاذ مصطفى علي. أستاذ مصطفى، يعني هناك في عهد عمر بن الخطاب الخليفة الثاني هناك علماء قالوا اعتبروا الكرد قوم من الجن حتى ليسوا ببشر. لذلك حينما سألنا الدكتور محمد حبش أنه هناك من المؤرخين الإسلاميين يعتبرون الكرد من الجن وقتلهم وإبادتهم حلال، ما تعليقك على ذلك؟ هل ذلك هناك مصادر إسلامية تؤكد ذلك؟ أعيد آسفي أستاذي، النت انقطع عندي، أنا تغيرت المكان. نعم، فأنا رحت لهلا بداية الصوت وصل عندي، أنا جيت هالمكان يعني قبل الأسئلة حتى كنت تسأل ما يصل إلي، بس حاليا بدأ أسمع. طبعا هناك من يعتبر الكرد يعني كان نعم يروى أنه الكرد الشيوخ طبعا من الشيوخ المسلمين يعتبرون الكرد جن وليسوا ببشر، وإبادتهم وقتلهم واجب وكذا. يعني أحد المرات أنا في أحد البرامج التلفزيونية التقيت بالشيخ عرعور وكان يحكي أنه قريبا انتظروا يا سوريين، وبداية الثورة السورية هي كانت أنه ستشبعون من النساء العلويات والكرديات، العلويات والكرديات سيكون جاريات لكم. يعني هذا أنا سمع وناقشت عرعور فيها، ومع بعد وسبب خناقة بيننا في سوريا الشعب. كنا نعد برنامج، كان لي برنامج وكان له برنامج، فسمعته منه شخصيا يقول انتظروا يا سوريين سيكون نساء العلويات والكرد جاريات لكم، حرفيا انتظروا يا سنة، تحديدا كان يقول هيك عرعور. طبعا موضوعنا انه هناك من جاء خلفاء في عهد او ولاة من في عهد عمر بن الخطاب الى العراق، الى سوريا طبعا لم تكن بالاصل عربيه، يعني المنطقه كلها العرب اصلهم من شبه الجزيره العربيه واليمن، فقالوا اسلم تسلم، وجرائم كثيرة ارتكبت بحق الإيزيديين والزردشتيين. ما مدى صحة ذلك؟ طبعا أستاذي، هذا كله هؤلاء من يفرقون بين مجتمع الإنساني، طبعا هؤلاء هم بعيدين كل البعد عن الإسلام. هناك الدساتير الربانية حدد أفضلية فيما يتعلق بالإنسان، حينما يقول الآية الكريمة أن إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم. حينما كان الرسول عليه الصلاة والسلام يقول السلمان منا ومن أهل البيت، وبلال منا ومن أهل البيت، فالمعيار الوحيد في دين الإسلامي هو التقوى.
هؤلاء هم وما زال الآن. حينما الداعش هاجم كوباني كان يسميه عين الإسلام. كانوا يقول حينما يصلون إلى مكان فيه مسلمون يصلون يصومون، ما دام أنت كردي أنت كافر. نحن أنا مصطفى كان البعثيين يسمونه عين العرب والداعشيين يسموها عين الإسلام، وبقيت كوباني كوباني يعني. نعم هو كذلك، يعني هؤلاء لا يفهمون من الدين شيئا، وهؤلاء بعيدين يعني كل البعثية والتنظيمات التكفيرية يلتقون بالشوفينية وإبادة الآخر. نعم البعثية والشوفينية والإسلاميون، والآن هناك أنظمة موجودة ما زال يعادي الكرد ويقتلون الأكراد على هويتهم. أنا واحد من الأشخاص دخلت سجن داعش، كان من ضمن ما حققوا معي ما دام أنت كردي أنت كافر. أنا ما دمت أنا كردي أنا كافر. بأي دليل تتكلم بهذا؟ فكان هذا شخص أعتقد تركي، كان في ذاك الوقت في تل أبيض، أنا سجنت في تل أبيض وزملائي قتلوا منهم. فكان عقيدة الذي عندهم ليس عقيدة دينية وليس عقيدة حتى تكفيرية، عقيدة لا إنسانية. ليس عندهم هدف إلى القتل وتدمير وتشريد الناس وأمثالهم في الماضي أو الحاضر. هم معادون لقومية معينة، والدين براء من هؤلاء الأشخاص. الدين نحن نعلم هناك كان الرسول عليه الصلاة والسلام يقول الناس سواسية كأسنان المشط، وإنما يتفاضلون بالتقوى وبالأعمال الصالحة وإلى ما هنالك. لا فرق بين عربي ولا عجمي إلا التقوى. كلكم من آدم وآدم تراب وخلقناكم من نفس واحد. فهذه الدساتير الربانية لا يفرق بين الكرد والعرب والعجم وأي، فقط المقياس أو المعيار هو التقوى. فهؤلاء طبعا هم معادون لقومية كردية، والمسلمون والتاريخ يشهد بهذا. هناك علماء وهناك من يعني من خدم الدين الإسلامي. كان هناك نسبة كبيرة من علماء الكرد، ومن ضمنهم دكتور هو يعلم هذه الأمور في الشام. كان عندنا علماء كلهم أكراد، تاريخ معروف. حتى الثورات الكردية القديمة قام باسم الدين. فهؤلاء طبعا هم بعيدين عن الدين، وهم ليس هم قدوة للمسلمين. هؤلاء هم خارجين عن الدين الإسلامي الحقيقي الذي أمرنا الله سبحانه وتعالى بالمساواة. فمعنى المساواة غير موجودة عندهم. وأي دين إذا لم يوجد فيه العدل ومساواة وسلام، هذا ليس الدين الذي نحن نطالبه. نحن حينما نطالب الدين الذي فيه مساواة، الذي فيه العدل، الذي فيه السلام، الذي فيه يعطي الحقوق للجميع، الذي فيه يرجع يقف أمام الظالم. حينما الرسول عليه الصلاة والسلام يقول انصر أخاك ظالما أو مظلوما، حينما يقول الرسول عليه الصلاة والسلام المسلمون كجسد واحد إذا اشتكى منه عضوا تضاعف له سائر الجسد بالسهر والحمى. هذا هو الجسد المؤمن الحقيقي. ولكن كل من قال ضد الكرد أو أي قومية أخرى، هؤلاء ضد الإنسانية وليس فقط الكرد. فالدين براء من هؤلاء الأشخاص. نعود إلى الدكتور محمد. دكتور محمد، يعني أنت أحد أشخاص الرواد الذين رواد الفكر التجديد الإسلامي، ونفتخر بك وبأمثالك دكتور. موضوع حلقتنا اليوم الدولة السورية ما بين الدين والعلمانية. فدكتور، هناك لغط ما بين
الدين والعلمانية. هناك من المسلمين من يعتبر العلمانية ملحدين، من إلحاد. العلمانية ممكن أن تأخذ، والعلمانيين يقولون أن نحن من العلم يعني جايين، وفصل الدين عن الدولة يعني أحد ركائز الدولة العلمانية. هل هناك تعارض أو اضطهاد للديانات، ولا نقول للديانة الإسلامية، للديانات عامة في الدولة العلمانية والدولة المدنية؟ الحقيقة أن يعني الحديث عن العلمانية في مقابل الدين على أساس أنها يعني اتجاه غير مؤمن حديث غير واقعي وغير صحيح. وأنا كتبت كتابا سميته العلماني والفقيه، وقلت عندما تحاور العلمانيين فأنتم تحاورون مذهبا إسلاميا، لا يكون الحوار، لا نقول المسلم والعلماني، نقول ماشي الفقيه والعلماني اتجاهان موجودان في الإسلام. يعني حركة المعتزلة مثلا، المعتزلة مذهب إسلامي كبير وفيه أعلام كلنا نعتز بهم كالإمام الزمخشري مثلا، القاضي عبد الجبار الهمداني، الحسين بن عبد الله العنبري، كلهم أئمة نأخذ من كتبهم ونقرأها ونعلمها للناس وهم معتزلة. المعتزلة هم اتجاه علماني في الإسلام بكل ما تعنيه كلمة العلمانية، وكان يقودهم حتى خليفة كبير مهم كلنا يعتز به وهو الخليفة المأمون. الخليفة المأمون خليفة علماني، كان يرى الفصل بين الدين والسياسة، كان يرى أن يعني مهمة الدين بناء الأخلاق وبناء التربية وبناء وقيادة الشعائر الدينية، أما الدولة فلا تقاد بهذا. كان برنامجه لبناء الدولة أولا قال بخلق القرآن، وهذا كان معه عدد من العلماء، وكان يقصد بذلك أن هذا القرآن الكريم أنزله الله عز وجل لحوادث يعني بأسباب نزول معروفة، وأن الله أمرنا أن نجتهد في كل زمان وأن نفكر في كل زمان. والمأمون أرسل العلماء والمترجمين إلى كل مكتبات العالم، وخاصة الحضارة البيزنطية والحضارة السنسكريتية، وجاء بالكتب كلها وترجمها، وكان يدفع ثمن الكتاب ذهبا لمن يترجمه. أكيد ما كان عم يترجم صحيح البخاري ولا صحيح مسلم ولا تفسير الطبري، كان عم يترجم كتب أرسطو وكتب أفلاطون وكتب بقراط وكتب جالينوس. جمع الحضارة الإنسانية كلها وحط في مكتباته وساوى دار الحكمة، وأنتج قوانين حضارية للدولة الإسلامية. طبعا أنا لا أستطيع أن أبرر كل ما فعله، وخاصة استخدام القوة ضد الذين رفضوا فكرة خلق القرآن، لكن لا يمكنني أيضا أن أنكر أن هذا الفكر العلماني كان فكرا موجودا في الحضارة الإسلامية، وكان فكر محترم. وحتى الآن لا نزال نحن نتعلم من عدد من أئمة المعتزلة كما ذكرت لكم، وهم أئمة كبار، يعني يمكن أن نسرد أسماء كثيرة منهم، اكتفيت أنا بذكر الجاحظ مثلا منهم، النظام منهم، عبد الجبار القاضي منهم، الزمخشري صاحب تفسير الكشاف منهم. دول كلهم كان لهم ميول علمانية واضحة، خاصة فيما يتصل بعلاقة الدين والدولة أو الدين والسياسة. إذا دكتور، للأسف ما في نحن هناك صرنا في زمان ما في دكتور، ما في نكفر تعارض من ما بين يخالفنا في العلمانية الرأي. دكتور، إذا حسب كلامك لا يوجد هناك تعارض ما بين العلمانية والدين يعني في إدارة الدولة. بكل تأكيد هذا ما قصدت قوله. العلمانية هي محاولة لبناء الحياة على أساس الاجتهاد الجديد الواقع. العلمانية تحترم قيم الأديان وبالذات قيم الإسلام في العدالة والمساواة. طبعا أنا أتحدث عن العلمانية المعروفة في الدول الأوروبية المتحضرة. تمام. معروف مثلا بريطانيا علمانية، وذلك ما نقوله ولكن في وذلك نفس ما نقوله. الوقت الملكة هي رئيسة الكنيسة، في نفس الوقت الكنيسة لها قيمة مقدمة في الدستور. لا تعارض بين الوعي العلماني وبين احترام الدين. دكتور، احترام الدين هو شأن في الدولة كل الإسلامية أمة ناجحة.
ما في أمة تحتقر الدين وهي أمة ناجحة. دكتور الأمة هنا في الناجحة سؤال. تحترم الدين، دكتور ولكن في في سؤال. الوقت نفسه لا تتحول إلى دولة ملالي، لا تنادي رجال الدين ليحكموا بدل الخبراء السياسيين والإداريين والاقتصاديين الأقوياء. لهذا المعنى فنحن نتحدث عن أمة، يعني عندما نتحدث عن الأمة الإسلامية تستوعب، يمكن للأمة الإسلامية أن تستوعب تياراً علمانياً وتياراً أصولياً وتياراً فقهياً، الجميع ورئيسا مسيحيا يعيشون مثلا، ورئيسا ويقدمون مسيحيا. حلولهم للحياة ولتطبيقات الحياة بكل ألوانها وأطيافها. دكتور محمد، ويمكن أن للدولة الإسلامية أن يرأسها رئيس مسيحي أو يهودي؟ لا يوجد ما يمنع شرعاً من الاستعانة بالكفاءات ووضعها في مكانها. هذا السؤال يعني أنه هل سيحكم مثلا بلد زي سوريا مثلا شخص غير مسلم، هو السؤال الحقيقة بحد ذاته غير واقعي. ويعني يعلم الجميع بأن الأغلبية في المجتمع هي التي عادة ما تختار، وحتى الآن في بلاد كبلادنا لا يزال الانتماء الديني قوي، وهذه نتيجة طبيعية. اليوم كنت أقرأ تصنيف العالم، صنفت السنغال كأكثر دولة تسامح في العالم. لماذا؟ لأنها دولة إسلامية السنغال، ووليها رئيس مسيحي، الرئيس ليوبولد سنغور، مع أن المسيحيين لا يشكلون 5%، ولكن لم يجد هؤلاء المسلمون في السنغال، وفيهم علماء وفيهم فقهاء وفيهم مجالس كبيرة للعلم وللفقه، وتمتلئ المساجد في السنغال حتى تغلق الشوارع كلها بالمصلين في السنغال. ومع ذلك تقبل المجتمع هناك أن يكون رئيسه غير مسلم، لأنه كفء ولأنه يدير البلاد بإدارة واقتدار. فيما يتصل بالمجتمعات الإسلامية، الأصل أن الرسول عليه الصلاة والسلام قال: من استعمل على الناس رجلا وهو يرى أن غيره خيرا منه فقد خان الله ورسوله. فجعل معيار الولاية هو الكفاءة والقدرة، واعتبر أن كل إنسان مسؤول عن إيصال صاحب الكفاءة والقدرة إلى المنصب. لكن يعني طرح مثل هذه الأسئلة يبدو بغير معنى في مجتمع مثلا غالبيته الساحقة مسلمون، ولكن نحن نعلم مثلا أن سنغافورة أو مثلا حتى الهند، وهي بلاد كما تعلمون فيها مئات الملايين من المسلمين، الهند فيها 300 مليون مسلم، ومع ذلك يتناوب على رئاستها مرة مسلم ومرة هندوسي ومرة مسيحي، وتستمر الحياة. هو نخلص من الاستبداد، وبعد ذلك لا يضرنا من يلي أمر هذا الكرسي. المهم أن يرحل الاستبداد إلى غير رجعة، وأن يعود الناس إلى منطق الشورى، ولن يجدوا مشكلة في أن ينتمي الناس إلى أديان متعددة. لكن حتى الآن إذا أردت أن أجيبك كفقيه، لا يوجد فقيه إسلامي يأذن بوصول رجل غير مسلم إلى السلطة العامة أو إلى الولاية العامة للناس. لكنني أنا أستشهد بالمثال السنغالي، وصنفت السنغال أكثر دولة في العالم فيها التسامح لهذا المعنى. ولم ينشأ في المجتمع السنغالي المتين في دينه والقوي في التزامه الديني، لم تنشأ أي حركة مناهضة لوصول رجل غير مسلم إلى سدة الحكم، وتعاون معه الجميع. تمام دكتور، السؤال هناك حتى ورد بالكنترول الآن أنه في حديث عن عمر بن الخطاب رضي الله عنه عن الرسول، أنه عن يقول ذكر أن عمر بن الخطاب رضي الله عنه روى عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: الأكراد جبل الجن كشف عنهم الغطاء، وإنما سموا الأكراد لأن سليمان عليه السلام لما غزا الهند سبى منهم 80 جارية وأسكنهم جزيرة، فخرجت الجن من البحر فوقعوهن، فحمل منهم
40 جارية فأخبر سليمان بذلك فأمر بأن يخرجن من الجزيرة إلى ما هنالك. هذا الحديث دكتور يعني ما مدى صحته؟ هل ومدى، طبعا المصدر سني هنا مذكور، المصدر سني يعني لا، في الحقيقة يعني هذه الروايات غير موجودة أصلا في كتب الحديث المعتمدة. لا يوجد، يعني حتى أكون دقيق معك، في كل كتب السنن المعتمدة، يعني أولا في القرآن الكريم، في البخاري، في مسلم، في الترمذي، في النسائي، لا يوجد أي حديث فيه إساءة للكرد، غير صحيح على الإطلاق. هذه روايات خرافية لا صلة لها لا بسند صحيح ولا حتى بسند حسن، حتى نكون منصفين. ولم يذكر يعني الكرد بسوء في كل مصادر الإسلام الكبرى. وهذه أحاديث تبدو منها رائحة الوضع، يعني موضوعة للإساءة إلى العلاقة العربية الكردية، للإساءة إلى رباط الكرد بأصولهم الإسلامية الكريمة. لذلك يعني يجب أن نكون منصفين ونرد كل هذه الروايات، ونحن نطالب بمن يأتي بهذه الروايات، سواء كنت يعني سمعت كأنه ذكرته الشيخ عرعور أو غيره، من يأتي بمثل هذه الروايات أو أنت نفسك ذكرت أنه يعني سمعته يقول بشيء من ذلك، فهو مطالب بأن يقدم الدليل. وأنا أستطيع أن أقول لكم، لك أمامي الآن المكتبة الشاملة تضم الكتب التسعة المعتمدة في علم الحديث، ليس فيها كلمة سوء في حق الكرد، بل ينظر إليهم كشعب إسلامي كريم أسهم بقوة في بناء الحضارة الإسلامية، وكانوا رجال هذه الحضارة في التاريخ، واستطاعوا أن يجعلوا من جبالهم مكانا آمنا لأولئك المضطهدين في الأرض. وعندما نجحوا في بناء دولة قوية جدا حكمت مصر والشام والعراق، الدولة الأيوبية، لم يعني يحتكروها لقوميتهم، وإنما تركوها للأمة كلها، لكن لم يسمحوا لغيرهم أن يسرقها أيضا. بقيت هذه التجربة الإسلامية الرائدة، تجربة الدولة الأيوبية، بقيت تجربة رائدة منحت للإسلام وللشعوب وللحق وللعدالة. ولكن التاريخ السوري يعني نحن مع هذا الشعب الكردي المظلوم عندما استفاق على الحياة وهو يريد دولة المواطنة. يعني لا أعلم في أدبيات الكرد الأولى يعني إلا طلب المواطنة والحرية والاستقلال، لكنه فجأة وجد نفسه لمدة 100 عام من سايكس بيكو إلى الآن محاط بثلاث قوميات متعصبة وشوفينية: الطورانية التركية والفارسية أيضا المتعصبة للتاريخ الإمبراطوري، والقومية العربية التي كان يقدمها البعث سواء كان في العراق أو حتى في تجربتنا المؤسفة في سوريا أيضا. لذلك يعني هنا استيقظت النزعات لدى هذا الشعب الطيب أنه لماذا نحن نظلم؟ نحن جينا على أساس بلاد مواطنة. هلا الآن الكردي في ألمانيا ولا في السويد ما بيطالب بدولة كردية، لأنه كل حقوقه واصلته، هو عايش مثله مثل أي إنسان آخر، ولما بيصير وقت يأخذ الجنسية بيصير مثله مثل أي إنسان آخر. ما له آية يقول لا أنا بدي أعمل دولة كردية هناك، خلاص دولة المواطنة تكفيني. دكتور أنت لكن ذكرت المشهد اللي في بلادنا هو الذي يدفعهم إلى هذا دكتور الشعور بسبب فشل هذه الأنظمة في بناء مواطنة حقيقية، مواطنة حقيقية أشعر فيها بكرامتي وأشعر فيها بأني إنسان ومساوي للآخرين، ولا أحد يعتدي على ثقافتي وديني ولغتي وتقاليدي. لذلك يعني أعود للسؤال الذي طرحته، أنه هل هناك أحاديث، يعني حتى أحاديث صحيحة أو حسنة أو حتى ضعيفة تذكر الأكراد بالسوء؟ جوابي لا يوجد، لا حديث صحيح ولا حسن ولا ضعيف، لكن موجود أحاديث موضوعة مكذوبة مفتراة، أحاديث منكرة، هي هذه التي نستمع بعض رواياتها من وصفهم بالجن وغير ذلك، ليس لها أصل على الإطلاق في التراث الإسلامي. دكتور محمد، ليس هناك أحاديث، ولكن هناك ممارسات إنكارية، ممارسات حتى انحراف، تحريف للتاريخ
فأنا وياك قرأنا بمنهاج التاريخ السوري أن صلاح الدين الأيوبي هو عربي وبطل عربي، وحتى في مصر يعني في هناك فيلم مصري بعنوان صلاح الدين الأيوبي ويقول أنا القائد العربي وأنا كذا أنا كذا. يعني أكيد هناك تحريف وهناك ممانعة حتى من تسمية أسمائنا، تسمية الطفل بالاسم الكردي والتحدث باللغة الكردية، وهناك قمع كامل. دكتور سنعود إليك، ولكن سؤالي الأخير لأستاذ مصطفى. أستاذ مصطفى، يعني على ضوء ما تفضل به الدكتور محمد حبش، لماذا يحارب الكرد من كافة النظم السياسية والدينية بمنطقتنا؟ كافة النظم السياسية والدينية أقصد حتى الإسلامية بمذاهبها السنية والشيعية وغيرها يحاربون. يعني الآن الآية الكريمة واضحة: إنما خلقناكم شعوبا وقبائل لتتعارفوا، ولكن عندما يأتي الحديث عن حق الشعب الكردي ليكون له وطنه ودولته على أرضه التاريخية يعتبر كافرا وملحدا، وعلى الأمتين الإسلامية والعربية أن يتحدوا لوأدهم من الوجود. لماذا هذا الظلم، هذا الإنكار، هذا الهولوكوست بحق الكردي حينما يطالب بحقوقه القومية العادلة؟ نعم، الأكراد ظلموا من قبل جميع القوميات، وحتى باسم الدين ظلموا، لأن السلطات الموجودة حول كردستان مثل تركيا، سوريا، إيران، العراق، كانوا يستخدمون الدين لأجل سلطتهم. هناك لا يريدون أن يكون هناك عدالة موجود والمساواة موجود، وهؤلاء بأنفسهم لم يأتوا إلى السلطة بديمقراطية بطريق الانتخابات، بل استلموا الكرسي لمصالحهم الشخصية. فلهذا كان الأكراد هم مظلومون منذ القدم من قبل هؤلاء بأسماء متعددة، باسم قومية، باسم دينية، باسم هنالك. فلهذا نحن دائما ننادي بأن يكون هناك دولة مدنية ديمقراطية يرجع الحقوق للجميع، ويكون هناك المساواة والعدالة. والدولة الكردية أستاذ مصطفى، الدولة الكردية ألا يحق لنا أن نقيم دولتنا على أرضنا التاريخية؟ هذا هو الذي نحن نطالب، أن يكون جميع القوميات لهم حقوقهم على أرضهم. فالله سبحانه وتعالى هو الذي خلقني كردي، فما ذنبي اليوم أن ظلم بأني كردي؟ فهؤلاء مخالفون للإنسانية ومخالفون للعلمانية ومخالفون للديمقراطية. فهؤلاء طبعا لا يريدون من الكرد أن يكون لهم أرض ولهم سيادة ولهم حقوقهم الطبيعية كما أراد الله وأراد الإسلام لنا. فهؤلاء السلطويون يريدون السيطرة على ما يكون في مجتمعات موجودة، سواء من ناحية اقتصادية أو من ناحية سياسية، أن يسيطروا على الدولة الكردية الموجودة حاليا. فنحن نطالب بحقنا من بعدالة وبالمساواة بين هذه المجتمعات. ونحن نعلم بأن في سوريا كان هناك أكراد في الدرجة الثانية منهم، ليس بالدرجة الأولى، والسبب وكان سبب هو الوحيد بأنهم أكراد وليس أكثر من ذلك. فكذلك في كردا وليسوا أكرادا. كردا كيف أستاذي؟ كردا وليسوا أكراد. كرد نعم. وليسوا أكراد. نعم. فنعم، هو سبب لعدم وجود ديمقراطية الحقيقية في هذه الدول. فحاربوا الكرد وأرادوا إبادة الكرد وليس محاربتهم، كما حصل في العراق في حلبشة وفي أنفال، وفي تركيا حصل كذلك. وهناك أسباب عديدة ومن ضمنهم قضاء على الأكراد
باسم القومية وباسم الدين. تمام، أشكرك أستاذ مصطفى. دكتورنا العزيز، ذكرت لك ليس هناك من أحاديث يعتبر الكرد جنا، ولكن هناك ممارسات تطالب بوأد الكرد من الوجود، تحريف تاريخهم، اعتبار صلاح الدين الأيوبي بطلا عربيا. دكتور، أنت معروف عنك أنك إنسان مسلم حقيقي إذا صح التعبير، يعني تطالب بحق تقرير مصير. ذكرت فيك أكثر من مرة طالبت أنه من حق الكرد أن يطالبوا بتقرير مصيرهم بأنفسهم وإقامة دولتهم، وهذا موقف يسجل لك ونحن نعتز به. دكتور، برأيك لماذا لحد الآن يحارب كل إسلاميا يعتبر كافر كل من يطالب بالفيدرالية في سوريا؟ إحدى خلافاتي في الطويلة كان مع المحامي هيثم المالح اللي هو بالائتلاف، وهذا كان يقول حقوق الكرد في سوريا يجب أن تكون وفق الشريعة الإسلامية فقط، يعني التكلم بلغتهم، وهذا يعني كلمة الفيدرالية كان يعتبرونها وما زالوا لهذه اللحظة يعتبرونها كفرا. يعني لماذا هذا الحقد؟ وكيف يعني الحقيقة كيف يمكن الإسلام يعني أن يزيل هذا الكراهية والحقد بين مكونات الشعب السوري؟ شوف أستاذ سليمان، يعني في البداية كموقف، يعني أي إنسان يناضل من أجل الحرية ويقاتل من أجل المساواة والحرية والعدالة، لا أعتقد أنه سيكون مترددا في منح هذا الشعب العظيم حقه في بناء دولة مستقلة، وأنا مؤيد لهذا الحق وكتبت مقالات كثيرة في ذلك. يعني على الأقل مثلا يعني هذا الشعب أولى بدولة مثلا من لوكسمبورغ، مثلا جيبوتي، مثلا البحرين. يعني هناك دول قامت في التاريخ واعترف بها العالم وأصبح لها حدود، ولا تملك مقومات الشعب واللغة والتراث والتاريخ والجذور كما تملكه هذه الأمة العزيزة اللي هي الأمة الكردية. وأنا كتبت مرارا في هذا الموضوع، مع أني يعني أنا شخص محب للكرد، لكن يعني في النهاية أنا لم ونحن أستفيد من نحبك هذا الموضوع شيئا. أنا أتحدث عن ونحترمك موقف جدا جدا أخلاقي وقيمي وديني. أما موضوع الفيدرالية، يعني إذا بدك تحكي بالإسلام، أول من طبقها الرسول عليه الصلاة والسلام، عندما مثلا منح عمان منحها حكما ذاتيا، وبلغ عمرو بن العاص بالرسالة أنه أبلغ هؤلاء جيفر وعباد ابني الجلندة الذين كانوا يحكمون منطقة عمان، أخبرهم أن النبي عليه الصلاة والسلام يعطيكم حكم ذاتي، أنتم بعاد كثير عن المدينة، في 2000 كيلومتر وفي صحراء الربع الخالي بيننا وبينكم، خلاص أنتم تحكموا، خذوا مواردكم واصرفوها على الناس، ونحن بدنا يعني بعض الشرائط الإسلامية اللي هي ضرورة للجميع، وحنعطيكم حتى جيش تحرروا بلادكم من الفرس. الفيدرالية غير الكونفدرالية. الفيدرالية هي لون مطور من الإدارة الذاتية، وهي جزء عندما يبقى يعني هذا الجزء العزيز من البلد جزء من سوريا الموحدة، فهذا يقال له عمل فيدرالي. نحن نعمل كأقاليم متعددة، لكل إقليم ظروفه الخاصة وله برلمانه وله حكومته وله انتخاباته، ولكن مرتبط بالإدارة المركزية. أما الكونفدرالية هي عادة في القانون الدولي هي تجمع دول مستقلة، زي مثلا بتحسن تحكي عن الكونفدرالية مثلا رابطة الشعوب المستقلة اللي كان اسمها الاتحاد السوفيتي، هي دول مستقلة لكن بيناتهم رابطة، مثل كومنولث، دول مستقلة بينهم رابطة. لكن أنا يعني حتى شوي لو بدنا نحكي في السياسة، بقول إنه يعني الوصول إلى هذا الهدف يجب أن يكون سلميا، وأنا لا أؤيد أبدا يعني الدخول في أي حرب لبناء دولة جديدة. أنا متأكد أن النضال السلمي يوصلنا إلى نتائج أفضل من أي نضال عنيف. النضال السلمي وعبر البرلمانات
يعني الآن مشكلة البلاد هذه المنطقة كلها مستلبة، ما في دكتور، حرية. وهو أنت عارف يعني هذه الدول رسالتنا، لا يعني تمكن وهو الناس من رسالتنا. قول الرأي الحق. لكن مع ذلك أنا كإنسان يتحدث عن هذا الحق لا أتردد أبدا في أن حق الأمة الكردية الوصول إلى دولة مستقلة يرفع عليها علمها على أرضها التاريخية، لكن الوصول إلى ذلك يكون بالنضال السلمي والبرلماني وليس بالحروب. الأمر الثاني اللي أنت عم تشير له دكتور، أنه وهو عنوان بعض رسالتنا، وهو يعني عنوان للأسف نضالنا. بعض الثوار أو بعض المشاهير من المعارضين عندما يتحدثون بهذه النظرة الاستعلائية عن الكرد، وعندما يتحدثون بهذه النظرة يعني اللا أخلاقية ونظرة لا إسلامية أيضا إلى الشعب الكردي الذي تحمل 100 عام على الأقل الآن من سايكس بيكو إلى الآن وهو ضحية هذا التنافس القومي. هو تنافس قومي مش تنافس ديني، لأن تركيا إسلام وإيران إسلام والعراق إسلام وسوريا إسلام. طب على شو التنافس؟ تنافس قومي، كل واحد بده ينسب المنطقة إلى العربي للعرب والكرد والتركي للترك والفارسي للفرس. طيب وشو ذنب هذا الشعب اللي جالس بهذا الأتون القومي؟ لو كان جالس في دول مواطنة ودول مساواة ودول ديمقراطية يمكن كل هذه المشاعر عادية لأنه تحقق له ما يريد. لذلك الآن أنا أشعر بالأسف كلما أسمع تصريحا من هذا النوع، وأشعر بالأسى أكثر لما ينسب مثل هذا التصريح زي ما أنت رويت إلى أحاديث تنسب للرسول ولا إلى صحابة ولا إلى غير ذلك. والرسول عليه الصلاة والسلام جاء بخطاب واضح حمله بالقرآن الكريم: إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا، مش لتقاتلوا، مش ليغلب بعضكم بعضا ويسحق بعضكم بعضا، لتعارفوا. يستفيد كل أمة، تستفيد من زملائها من الأمم، ولو بغى جبل على جبل لدكه الله. أشكرك جدا جدا. كنت ضيفا عزيزا. لو نقضي سهرات ما نستمتع من حديثك الشيق دكتور محمد الله حبش. يخليك، أنا أعتز فيكم وأنا سعيد جدا بهذه الفرصة اللي منحتوني. تسلم دكتور، وأنت أخ وصديق عزيز وصهر غالي، صهرنا الغالي الله كمان. يخليك، نورت. أعتز الله بهذه يسلمك. المصاهرة الكريمة. الله يسلمك. كل الشكر لك يا أستاذ مصطفى علي، أيضا نورتنا اليوم. كانت حلقة ممتعة ولكن النت شوي لم يكن بمستوى المطلوب. شكرا جزيلا لحضوركم. نتمنى منكم البقاء بعد ما نودع المشاهدين. سنناقش في الاستوديو، يعني أتمنى أن تكونوا بالاستوديو بعد أن نودع المشاهدين. وأشكر السيد الدكتور على تفضله معنا، وأشكر الجميع المشاهدين، ولكم كل تحية وسلام. ونحن باسمكم أستاذ مصطفى، دكتور محمد حبش، باسمكم نشكر من كان وراء الستار بالكنترول: الأستاذ عبد الباقي حسيني، الأستاذة يسرى زبير صالح، زملائنا لهم. نعم، مشكور أستاذ عبد القادر، جزاه الله خيرا. الله يسلمك. إلى الخميس في السويد، ورجل فاضل وكريم. تسلم. هذا هو هدفنا، هذا هو الغاية من برنامج حواراتنا، لنبني مجتمعا سوريا يشعر فيه الإنسان بكرامته الإنسانية والوطنية. دكتور، كل الشكر لحضوركم معنا. مشاهدينا الكرام، انتظرونا في الحلقة الجديدة بالخميس القادم، وإلى ذلك الوقت دمتم برعاية الله، والله معكم.